Bonjour, salam alaikum. Aujourd'hui, une nouvelle vidéo, une nouvelle recette. عندنا غادي نشارك معكم وصفة هائلة لي كوب كيك بطريقة مختلفة. Franchement, même le biscuit à l'intérieur ou la crema, c'est différent. C'est pas le même goût, c'est pas داك الشيء اللي كتمولفين تشوفوه. عندنا des ganaches différents, pistache, citron, vanille, chocolat au lait, avec des garnitures citron, compoté de framboise, praliné, Nutella. Et pour ça بغيتكم تبقاو معايا وتشوفوا الطريقة والمقادير حتى la fin. Allez, merci, c'est parti. بسم الله السلام عليكم. والآن غادي ندوزو المقادير وكيفية التحضير. Maintenant on passe aux ingrédients et la méthode. Et pour ça, reste avec moi. Alors, على بركة الله المقادير غادي نبدا بلي كوب كيك à base d'amande. غادي نبدا بلي كوب كيك بلا بودرة ديال اللوز. عندي 140 غرام ديال بودرة اللوز مطحون. عندي 120 غرام ديال لو سكر فيرجواز. الا ما كانش لو سكر فيرجواز نقدروا نستعملوا السكر الابيض، ما كان حتى مشكل، غير واش شنو هو هذا كيعطي الموالو الكاطو ديالنا. عندي 32 غرام ديال لافارين، ما يعادل واحد جوج تاع المعالقات اللي ما عندوش الميزان. عندي 3 ديال الاصفر البيض وواحد البيضه. عندي 70 غرام ديال الزبده دايبه، وهذا عندي 80 غرام ديال البيض، وعندي 80 غرام ديال لو سكر كاسوناد، السكر البني. اللي ما عندوش السكر البني يقدر يستعمل السكر الابيض، ما كان حتى شي مشكل. هنايا عندي ما يعادل واحد جوج 3 ديال ابيض البيض. D'accord. Alors, on va passer le cupcake noisette. Alors, c'est les mêmes ingrédients. La différence ها هي. Même المقادير، نفس المقادير، كاين الفرق في la poudre. La poudre de noisette, c'est pas voilà. Alors, on va redire les ingrédients une deuxième fois. عندي 140 grammes de poudre d'amande, 120 grammes de sucre vergeois. S'il n'y a pas de sucre vergeois, on peut utiliser le sucre blanc, et pas de problème. عندي 32 grammes de farine, 3 jaunes d'œufs et 1 œuf entier. Et j'ai 80 grammes de beurre fondu et 80 grammes de blanc d'œuf et 80 grammes de sucre cassonade. S'il n'y a pas de sucre cassonade, on peut utiliser le sucre normal. Là, à peu près, il y a 3 blancs d'œuf. Allez, c'est parti. On va passer à la méthode. Allez, bismillah ala barakatillah. ندوزو العملية كيفية التحضير. Alors, ندير la poudre d'amande ديالي، اللوز، سكر فيرجواز ولا سكر ابيض كما قلنا اللي ما عندوش. توجور دائما هاد المواد الجافه نديرها هي الاول. داكور. جو ميلونج ان بو، نخلط مزيان. هنا عندي السكر، اللوز، وعندي فيرجواز. يعني جي لا بودر دامون، سكر فيرجواز et la farine. Maintenant je mets دروك غادي ندير جون دوف اصفر البيض، واحد البيضه هنايا comme ça. نحرك فوالا. نقدر نزيد نكهة لافاني ولا غادي نزيدها tout de suite. نكهة لافاني bon c'est facultatif. فوالا. وغادي نزيد الزبده دايبه. داكور. فوالا. غادي نتركو على جانب. Je laisse à côté et après je vais monter mes blancs et je vais monter mes blancs avec le sucre cassonade. Voilà. دابا لي كوب كيك امون واش باقي غاست لي بلون امونتي. غادي نطلع البيض ديالي مع لو سكر كاسوناد، ونفس الطريقه عملتها لا كوب كيك نوازيت. اوكي. عندي البيض ديالهم والسكر كاسوناد. فوالا بور لي كوب كيك امون، كوب كيك نوازيت، لي بلون امونتي. اون بو مونتي سا على مان. نقدروا نطلعوه بالليل ولا ما كاش نطلعوه، ولا كاين الباتور سي ميو. Moi je vais monter les deux au batteur. D'accord, c'est parti.
Maintenant, on commence à monter les blancs. غادي نطلعوا في البيض ديالنا ولو سكر. جو راجوت توجور بتيت ا بتي اون 3 فوا. غنزيد السكر ديالي على 3 المرات داكور حتى يطلع مزيان. فوالا فوالا لي بلون ديالي بري. maintenant je vais passer au mélange. ها هو البيض ديالي طلع مليح، غادي نخلطو مع لو غاست. فوالا ملي طلعت البيض ديالي نزيدو على الخليط تاع اللوز والسكر. جو راجوت جو ميلونج كوم سوسي داكور. فوالا فوالا غادي تكون نفس العملية دي كوب كيك نوازيت. فوالا الوغ دابا غادي نقومو بملء هاد لي كيسات اختاريتهم هكذا، ونخلي لكم لو شوا كل واحد كيما بغا داكور. غادي نقوم بالملء ديالهم، وإلا ما كاش عندكم آلات دين بوش بواحد لابوش، إلا ما كاش تقدر تعمرو بميكويا بواحد المعلقة ولا داكور. نورمالمون توجور غومبلي ان بو كوم سا بيان، نخليو غير واحد شويه الفوق. وغادي تكون نفس الطريقة بالنسبة للأخرين اللي راهم جايين الكوب كيك نوازيت. اوكي فوالا allez كوب كيك نوازيت à base de poudre de noisette. هادي النوازيت غادي نقومو بنفس الطريقة، نفس العملية، لا ميم شوز. نكارنينو المول، نعمرو لي مول ديالنا هكذا. غادي نديرهم في الفران 160 درجة ما يعادل 10 دقائق على حسب كل واحد والفران ديالو. غادي المهم 10 حتى 12 دقيقة. اوكي سي بارتي. من بعد ما سالينا لي كوب كيك نوازيت امون، غادي دابا نديرو كوب كيك شوكولا. اون فار لي كوب كيك شوكولا. انا غادي ندوزو المقادير ديالنا وكيفية التحضير. عندي 80 غرام ديال بودرة اللوز، عندي 60 غرام ديال الفرينة، عندي 180 غرام ديال السكر كاسوناد. نقدروا نستعملوا السكر الابيض ما كان حتى شي مشكل. 80 غرام ديال بودرة دو كاكاو، بودرة ديال الكاكاو. عندي 100 غرام ديال الزبدة دايبة، عندي 3 البيضات، وعندي 80 غرام ديال البلون اللي ما يعادل واحد 3 البيض، 3 ابيض البيض، و80 غرام ديال لو سكر كاسوناد. دائما نقدر نستعمل السكر الابيض الا ما عنديش. الوغ جي 80 غرام دو بودر دامون، 60 غرام de farine, 180 grammes de cassonade, 80 grammes de cacao, 100 grammes de beurre fondu, 3 œufs. Et la méthode, allez, c'est parti. Et j'ai 80 grammes de blanc et 80 grammes de cassonade. Ok, c'est parti. ندوزو لعملية طريقة التحضير. فوالا غندير لا بودر دامون، اللوز، لو سكر كاسوناد، la farine, cacao poudre, toujours les ingrédients secs. دائما المقادير الجافة في الأول، قم بحال ديرهم بحال هذا الشكل. من بعد نزيد 3 البيضات ديالي، جو راجوت لي زو، والزبدة الدائبة، لو بور فوندو. فوالا تقريبا نفس العملية ديال لي كوب كيك نوازيت لامون، كاين واحد الاختلاف بسيط. فوالا وابخي من بعد غادي نقوم بخفق هذا البيض ديالي مع لو سكر، لا ميم شوز. فوالا نزيد البيض ديالي que j'ai monté avec le sucre cassonade. Voilà, je rajoute mes blancs montés avec
Voilà. Voilà. غادي نقوم بنفس العملية. Je vais faire la même chose. Je vais garnir mes moules. Et, les quicettes, pardon. Et je mets au four à 160 entre 12 et 15 minutes. 160 درجة ما بين 12 و 15 دقيقة. وغادي ابخي غادي ندوزو لعملية نوجدو الحشوات ديال باش غادي نقرنيو لي كوب كيك ديالنا وباش غادي وطريقة التزيين. بقاو معايا ما توشيوش. دابا غادي نعمرو الكوب كيك شوكولا بنفس الطريقة نفس العملية. فوالا فوالا الكوب كيك ديالنا بعد 15 دقيقة في الفرن. Après 15 minutes au four à 160. Voilà, le cupcake chocolat. Franchement, c'est top. والآن غادي ندوزو لتزيين لي كوب كيك ديالي. لي كوب كيك بصفة عامة الناس كتزينهم بلا كريم او بور. انايا اختاريت باش نديرهم بالكاناش مونتي. غنديرهم بالكاناش مونتي شوكولا ولي شوكولا بلون فانيي ولا شوكولا كاناش مونتي بيستاش باش ما يكونش ترو غرا يجي ان بو غورمون. داكور غادي ندوزو للمقادير. بوغ لا كاناش مونتي شوكولا ولي عندي 250 غرام ديال الشوكولات. ها شوكولات الحليب و 500 غرام ولا نصف لتر ديال القشده. ها لا كريم ليكيد. وعندي عاود نفس الطريقه بالنسبه ل كاناش مونتي شوكولا بلون فاني 250 غرام ديال الشوكولات البيضاء و 500 غرام ديال لا كريم ليكيد القشده الطريه. وبالنسبه ل كاناش مونتي فاني غادي ندير جوج ورقات ديال الجيلاتين. علاش غادي ندير جوج ورقات تاع الجيلاتين؟ باسكو ما كتقبضش مليح بحال الشوكولا ولي. داكوغ وباش يوليو لي نديرهم في الماء بارد باش يوليو لي بهذه الطريقه على هذه الطريقه. داكوغ و جو في راجوتي دو لا فاني اون غوز دو فاني. الا ما كانش لا غوز دو فاني نقدروا نديروا نكهه الفانيلا. اوكي allez c'est parti. Je vais mettre déjà la crème liquide à chauffer sur le gaz. Allez غندير من بعد ما غلينا لا كريم ليكيد ديالنا غندير 500 غرام. Je vais mettre 500 grammes sur voilà. Voilà, ça c'est le chocolat au lait, chocolat blanc نفس الطريقة. C'est parti, c'est bon. فهذا الكاناش مونتي فاني غادي نزيد الجيلاتين اي غوز دو فاني. اللي ما عندوش لا غوز دو فاني يزيد نكهة الفانيلا. S'il n'y a pas la gousse de vanille, on peut rajouter la ronde vanille. Voilà. Et voilà. Voilà la ganache montpelliéraine. Chocolat au lait. Chocolat blanc, la vanille, chocolat blanc toujours qu'à dire فيها شوية ديال الجيلاتين. contrairement à ganache chocolat lait. والآن غادي نقوم جو ميكسي. غادي نقوم بنفس العملية كالاش الشوكولا اولي. غادي نميكسيه لا ميم شوز في الماء كونتاكت ويبات في الفريغو على الأقل 12 ساعة. هذا الكالاش مونتي ضروري تحضر ليلة قبل une nuit avant. D'accord, c'est parti. Voilà les trois sortes. ثلاثة الأشكال اللي درنا باللوز شوكولات نوازيت بودر داموند شوكولا نوازيت. وشوف شحال خرجت نتاع لي كوب كيك صغارين كومسا. وبنادم يقدر في الدار ديالو يدير يعني يدير نص الوصفه اللي حطيت انا يقدر يدير نص ديالها ما كان حتى شي مشكل. الان غادي نقوم ندير واحد الثقب هنا في الوسط pour garnir. ها je vais faire un trou au milieu pour garnir. Et ça vous avez vraiment le choix. غادي ندير كريم سيترون ندير كومبوتي دو فرومبواز نوتيلا سبيكيلوس سكو vous voulez. انا غادي نخلي لكم لو لين ديال بعد الحشوات
مثلا لا كريم سيترون نخلي لكم لو ليان، لا كومبوتي فرومبواز نخلي لكم لو ليان اللي ديجا درتو من قبل باش تقارنيو به هاد لي كوب كيك والتزيين ديالو كيفاش غادي يكون. غادي يبقاو معايا. فوالا الكاناش ولات ديالي من بعد ليله كامله في الفريغو. فوالا ganache monté, ganache au chocolat. Maintenant je vais monter tout ça. Ok, c'est parti. الان غادي ندوزو للمرحله النهائيه، يعني غادي نقوموا بحشو هاد لي كوب كيك ديالنا، وغادي نخلي لكم كامل الاختيار. je vous laisse le choix. Moi j'ai choisi de garnir avec de la crème citron, compoté de framboise, pralinée et Nutella, d'accord. La crème citron, je vais vous laisser le lien en bas. نخلي le lien ديال تحت تاع la recette. La compotée de framboise c'est pareil, نخلي le lien تحت. Nutella c'est acheté dans les centres de commerce. Le praliné c'est pareil. Voilà. غادي نبدا. Je commence à garnir comme ceci. Voilà. Voilà, ça c'est citron. Ça c'est un compoté de framboise. بالنسبة les cupcakes chocolat Nutella, on peut faire une ganache aussi. Ganache chocolat. Après c'est pas obligé, c'est et un praliné chocolat praliné. Voilà, de la citron, framboise, Nutella, chocolat et un noisette framboise. Et un praliné. ماشي بالضروري ديروا بحالي كيما هكذا، الحشوات تختاروا كيما بغيتو. Ok. Et après on passe à la décoration, la ganache. Allez, on va passer à décorer. C'est avec une ganache montée chocolat au lait. Voilà. وغادي نقوموا بالتزيين ديالها. Voilà. Et après, voilà, ganache montée chocolat au lait. C'est la même chose. Chocolat blanc, pardon. غادي نطلعها دابا. اوكي. بارتي. من بعد ليله في الفريغو دائما لي غاناش الفو لي بريباري اون نوي على لافونس. لي غاناش ديالنا خصنا دائما نوجدوهم ليله قبل، سينو سا فا با. Voilà la ganache montée. Vanille, ok. Voilà. الآن غادي نقوم بتزيين لي كوب كيك نوازيت aux amandes avec une ganache montée chocolat blanc vanille. نقوم بتزيين هادو d'accord comme ceci. أنا نفس الشيء خليني فاني. هلا بالنسبه لي كوب كيك سيترون عندي الكاناش شوكولا ولي، نزيد له شويه تاع لو زيست دو سيترون، سيترون فيغ سيترون اخضر محكوك القشره ديالو، نخلطو كيما هكذا، ولا نقدروا نزيدو لا غوم سيترون سي اون فو، ما جو بريفير
Les arômes naturels comme ça. Voilà les cupcakes amandes, citron à l'intérieur, ganache montée, chocolat blanc, vanille, citron. Voilà. Voilà, c'est la ganache montée toujours à chocolat blanc. غنزيد لها شويه ديال لا بات دو بيستاش ولا اللي ما عندوش لا بات دو بيستاش يقدر يزيد لا غوم بيستاش نكهه البيستاش. فوالا غاناش مونتي بيستاش. فوالا. وبالنسبه للتزيين كل واحد على حساب الذوق ديالو، داكشي يكون متناسق مع لي غو. فوالا par exemple là c'est les cupcakes citron framboise, j'ai mis un petit peu de zeste de citron et ça c'est de pralin يعني voilà كيبقى في نفس. نقدروا نديروا دي فramboise si on veut. فوالا عندكم كامل الاختيار. فوالا توجور بالنسبه للتزيين كل واحد اللي يقول ديالو. سي فوالا وصلنا للنهايه. لي كوب كيك ديالنا كما راكم تشوفوا قمت بالتزيين ديالهم، وعندكم كامل الحريه في التزيين، كل واحد والذوق ديالو، كل واحد واللمسات ديالو. فوالا نتمنى عجبكم هذا الفيديو، ودعمونا، شاركوا معنا، ابونيو، لايكوا باش الفيديو ديالنا باش نزيدوا وصفات اخرين. راه جايين لي فيت دو فان داني، لي بوش، لي غاليت، ميلفاي، لي كرواسون، بزاف ديال الحوايج. بقاو معايا، دعمونا، ديروا اللايك. Allez, on va voir est-ce que ça fait mal à la tête. On va voir qu'est-ce qu'il y a à l'intérieur. Regarde. Wallah, ça fait mal à la tête. Likez, abonnez-vous, partagez. Allez, c'est parti. Merci.